اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الدرس جديد اللي هو الدرس ديال la mécanique des solides indéformables. غادي نشوفوا ال chapitre الاول اللي هو les torseurs. بصفة عامة un torseur هو واحد l'outil mathématique اللي كتمكننا نديرو la caractérisation ديال les actions mécaniques. بصفة عامة واحد le torseur كيتعبر بواحد الطريقة، كتكون جوج ديال الحوايج. في الاول كتكون واحد ال vecteur lié وكيتكون من واحد ال vecteur libre. هادشي غادي تشوفوه في الدرس ديال ال mécanique du point اللي غادي يديرو الزميل محمد درعه. كما قلت لكم un torseur كيتكون من جوج ديال les vecteurs، واحد ال vecteur lié اللي هو la résultante اللي هي مجموعة ديال القوى اللي كتساوي لنا la sigma ديال القوى F i، وكتكون من واحد ال vecteur libre اللي هو le moment. ودائما ملي كنحطو واحد le torseur ما نساوش دائما نحطو ال point ديال réduction. هاد النقطة اللي كتكون هنا كنسميوها دائما point de réduction. دائما هاد ال moment هذا، ال vecteur libre اللي كنحطوه هنا ضروري خاصو ي vérifier واحد ال relation اللي كتسمى la relation de changement de point de réduction. اي torseur، يعني هاد la torsion مثلا عندنا في هاد le point P يمكن لنا نديرو exprimer عاوتاني في واحد النقطة اخرى كما كانت. واحد الحاجة خاصني نقولها لكم، هاد la résultante ما كتعلقش بال point اللي كندرسو فيها. يعني مثلا عندنا ها هو واحد ال solide كندرسو في هاد ال solide هذا، يعني ديك la résultante ما كتعلقش بديك ال point اللي كندرسو فيها. Par contre هاد le moment هذا كيتعلق بديك ال point اللي كندرسو بها. مثلا درسنا le moment في هاد النقطة هادي لقيناه كيساوي شي حاجة راه ماشي هو لا درسنا في هاد النقطة هادي. يعني قلت لكم هاد العلاقة اللي غادي نعطيكم دابا كتسمى relation de changement de point de réduction. يعني هاد le moment هذا خاصو ي vérifier واحد ال relation اللي هي هادي، مثلا quel que soit P et Q، M P هذا le moment كيساوي لنا le moment en Q plus P Q vectoriel R. يعني مثلا هذا عندي هذا le moment راه في ال point P، donc لا بغينا le moment في واحد ال point اخرى يمكن لينا ن changer بواحد الطريقة بسهله. يعني هاد R ما كتعلقش بديك النقطة اللي كندرسو فيها، donc كتبقى هي هي، mais le moment كنطبقوا هاد العلاقة وكنحولوه لذاك ال base اللي خدمنا فيه. هي وغادي نعطيكم دابا الايجابيات ديال هاد la notation torsorielle. كتمكن لينا من توحيد العبارات، يعني اي torseur كيف ما كان النوع ديالو هذه هي la notation ديالو ما كتغيرش. وبالاساس عندنا غادي نشوفوا اربعة ديال les torseurs في 3 chapitres في هاد la mécanique des solides indéformables. كاين في la cinématique des solides غادي نشوفوا torseur distributeur des vitesses، كاين في la modélisation des actions mécaniques غادي نشوفوا فيها torseur des actions mécaniques، وكاين في ال chapitre ديال la dynamique غادي نشوفوا فيها جوج ديال الانواع ديال les torseurs اللي هو torseur cinétique ولا torseur dynamique. يعني كما قلت لكم من les avantages ديال هاد torseur انه كيوحد لينا هاد les notations كيبقاو هما، وكيمكن لينا نعبروا بواحد الطريقة سهلة على مثلا le champ ديال de vitesse. كيمكن لينا نعبروا بطريقة سهلة على واحد l'énergie، une énergie. كيمكن لينا عاوتاني على une puissance. يعني هادشي كامل مازال غادي نشوفوه ملي غادي ندخلو للدرس. بالاضافة لهادشي هاد la notation torsorielle كتمكن لينا énoncer بواحد الطريقة سهلة وواضحة les principes و les théorèmes ديال هاد la mécanique des solides indéformables. الان عطيتكم الايجابيات ديال la mécanique des solides indéformables. الان غادي نشوفو les notations اللي كاينين هما بالاساس ثلاثة، mais كنخدمو غير بوحده. عندنا ثلاثة، كاين la notation vectorielle، كاين la notation scalaire، وكاين واحد la notation اللي ما كنخدموش بها كاع وهي السهلة فيهم، هي la notation duale اللي هما غادي نشوفوهم دابا. كما قلت لكم غادي نشوفوا les trois notations اللي قلت لكم ديال les torseurs. نعطيو بعدا التعبير ديال ال torseur الاولاني اللي قلت لكم، ها هو la torseur. يعني كتكون من واحد vecteur libre، واحد ال vecteur libre. واحد ال vecteur lié. هذه كتسمى ضروري خاصنا نبقاو نحطو ال point de réduction. هذه كتسمى la notation vectorielle. هذه اول notation قلت لكم وهي اللي غادي نخدموا بها بالاساس. الان نعتبر واحد ال base B مثلا اللي هو i j k. نحطوا واحد les deux vecteurs اللي هضرنا، هنا vecteur libre هو la résultante، وهنا vecteur lié هو le moment en un point donné. يعني P مثلا نجيو ها هو R مثلا نعطيوه، غادي نعبرو عليه في هاد ال base هذا بهكا x i plus y j plus z k. يعني les composantes ديال هاد la résultante هادي هما x y z. Le moment حتى هو نعبر عليه بشي حاجة، مثلا L i plus M j plus N k. La notation ديال هاد le torseur بهاد المعطيات اللي عندي هادي كيمكن ليا نعبرو على هاد الشكل، على الشكل ديال une matrice. ها هي نحط فيها هي x y z، هنا L M N. هادو les composantes ديال la résultante وهادو les composantes ديال le moment. ودائما هاد la résultante ما كتعلقش بداك ال point اللي كندرسو فيها، بينما le moment كيتعلق بال point، يعني من point ل point مختلف ال moment ديالهم. هادي كتسمى ب la notation scalaire. وكاينه la notation الساهله فيهم كاع اللي كتسمى la notation duale اللي كتعبر على هذا الشكل هذا. ها هو le torseur كيساوي لينا la résultante plus epsilon le moment en un point donné. هاد ابسيلون هذا كيتسمى le nombre dual absorbant. الان بعد ما عطيتكم هاد ثلاثة ديال les notations اللي يمكن لكم تصادفوهم في التمارين وفي le cours، هذه هي اللي تصادفوا اكثرية، mais هادو هما les trois notations اللي كاينين. الان غادي ندوزو les propriétés ديال les torseurs. كما قلت لكم الان غادي نشوفوا les propriétés ديال le torseur. وقبل ما نبدا في les propriétés غادي نعطيكم هاد la notation duale، غادي نعطيكم على واحد الملاحظة. La notation duale قلت لكم التعبير ديالها هو هذا في واحد ال point P كيساوي la résultante plus epsilon fois le moment. في واحد هاد ال point هادي كاين واحد الشرط ولا كمعطى اللي كيسهل لينا بزاف الحساب بهاد la notation هادي، هو ان epsilon zéro epsilon au carré كيساوي لنا، المهم هاد la notation كاملة epsilon n كيساوي zéro. يعني هاديك epsilon carré epsilon 3 ابسيلون 4 بحال هكا كاع les puissances كيساوي zéro. من هنا غادي نخدم لكم في هاد les propriétés، غادي تشوفوا الميزة ديال هاد la notation هادي كتسهل لكم الحساب. هنا قلنا نهضروا على les propriétés. Les propriétés، اول propriété غادي نشوفوها هي l'équiprojectivité. شنو كنعنيو بها؟ L'équiprojectivité كنرمزو ليها بهاد العلاقة هادي، يعني نختاروا واحد le moment، نعطيكم واحد الشكل مثلا هادي هي قطعه مثلا واحد le segment، نختاروا واحد جوج النقاط اللي هي P Q، نختاروا واحد مثلا هنا le moment en P، هذا le moment en P، هنا le moment en Q. La projection ديال هاد le moment ديال هاد ال vecteur ديال ال moment على هاد ال segment هادي اللي كيعطينا هاد القطعة هادي، و la projection ديال هاد le moment على هاد القطعة هادي، المهم هنا خاص يكون هذا متساويين. ها هو la projection هنا، هاد جوج قطع هادو متساويين. هادي هي اللي كاين projectivité، يعني la projection ديال le moment على هاد le segment هادي كيساوي لينا la projection ديال هاد ال moment هذا في هاد ال point Q على هاد ال segment هادي، وكنترجمو بهاد العلاقة le moment en point Q fois PQ كيساوي لينا le moment en point Q fois PQ. كيما عطيتكم كيما قلت لكم شنو كاين، يعني la projection ديال هاد le moment P على هاد le segment هادي كيساوي لنا la projection ديال هاد le moment في هاد ال point Q على هاد القطعة هادي. Donc من هنا كنقولوا بلي هاد le moment P كيساوي لنا le moment Q بالنسبة لهنا، حيت عندنا la projection هنا. لا بغيتو نبرهنوا عليها بطريقة اخرى نقدروا نبرهنوا عليها. قلنا هذه هي العلاقة اللي كترجم لينا la projection. هنا نجيو نحطوها هي عندنا MP fois produit scalaire هذا هنا كيساوي لينا، قلنا le moment en point Q كيساوي en point Q كيساوي لنا، كيساوي لنا هو، حيت قلنا كاين عندنا ديك الخاصية ديال changement ديال point de réduction. عندنا في le moment في ال point Q هو le moment في ال point P plus QP vectoriel R fois PQ. هاد العلاقة يمكن نترجموها هنا، حيت هنا مفاهمين يعني هاد le moment في هاد ال point Q عوضتو بهاد العلاقة ديالو اللي كنا عطينا قبيلة، اللي قلنا هي العلاقة ديال changement ديال point de réduction. يعني هاد العلاقة بصيغة اخرى هي MP fois PQ كتساوي لينا PQ fois le moment كتساوي لينا le moment P fois PQ plus QP vectoriel R fois PQ. كما كتشوفوا معايا هاد العلاقة الاخيرة شنو هي؟ ما هي الا produit mixte. عندكم جوج ديال les vecteurs هنا اللي متساويين، هنا غتقول لهم متساويين، عندك هنا QP عندك هنا PQ. شنو هي PQ؟ هي moins QP. ال moins غتخرج لنا هنا، غتولي ليا هنا ناقص، وتولي لي هاد العلاقة هنا هي point QP. يعني هنا عندي point mixte، هادي عندي جوج ديال les vecteurs متساويين sont valables، يعني غنضرب هذا كامل كيمشي ليا كيساوي zéro. ومن هنا كيمكن ليا نخرج هاد العلاقة اللي عطيتكم قبيلة اللي هي le moment، ها هي le moment en point P fois PQ، ها هي اللي عندي هنا. اش كيبقى كيساوي لنا هاد الدعم؟ قلنا كيمشي كيساوي صفر، donc كيبقى ليا كيساوي لنا le moment هنا le moment point Q moment point Q fois PQ. يعني برهنا على العلاقة ديال l'équiprojectivité. يعني من هنا للفوق le champ ديال le moment هو équiprojectif اللي équivalent لواحد السمية اخرى اللي هي antisymétrique اللي غادي نشوفوها من بعد. بغيتو نعطيو دابا غادي نعطيو واحد l'exemple على هاد l'équiprojectivité. الان غادي نشوفوا واحد l'exemple على ديك ال propriété ديال l'équiprojectivité. كما كتعرفوا شنو هي المعنى ديال ال solide indéformable؟ يعني واحد ال solide اللي غير قابل للتشويه. يعني نعتبر واحد ال solide هو هذا، نعتبر واحد جوج نقاط اللي هما A B. اش كيعني لنا بلي هاد ال solide بلي راه indéformable؟ يعني هاد la distance AB راها constante، يعني ما كتغيرش. Donc من هنا يمكن لنا نترجمو هاد العلاقة هاد الخاصية هادي بلي ال module ديال AB كيساوي لنا constante، يعني راه متغير، يعني راه ما كيتغيرش هاد la distance ثابتة. Donc AB ال module ديال AB كيساوي لنا constante، équivalent à dire بلي AB au carré كيساوي لنا constante. لا درنا la dérivée هنا، يعني غتولي لنا دخلنا المشتقه هنا دخلنا المشتقه هنا، donc هي جوج AB fois la dérivée ديال AB sur dt اللي كتساوي لنا شنو؟ اللي كتساوي ال dérivée ديال واحد ال constante كتساوي لنا هي zéro. Donc من هنا شنو غنقولوا؟ هاد le terme يمشي مع هاد ال zéro هادي، غتبقى لنا d ديال AB على d ديال t كتساوي لنا zéro. ندخلو O، يعني تولي لنا d ديال AO plus OB على dt. كتساوي لنا zéro. هادشي équivalent à dire بلي d ديال AO على dt plus d ديال OB على dt. لا هنا عندنا AB، هاد الجوج اللي غادي تمشي مع الاخر، donc كتبقى لنا AB هنا، donc AB. Donc هادشي كامل facteur AB كتساوي لنا zéro. Donc شنو هي هادي d ديال OA؟ OA نقلبوها نديرو هي ناقص d ديال OA. Donc هادشي équivalent à dire بلي AB vectoriel ناقص d، شنو هي d ديال OA على dt؟ شنو هي؟ ما هي الا la vitesse، la dérivée ديال la vecteur position هو ال vecteur vitesse، donc هي VA. وعاوتاني la dérivée ديال OB على dt ما هو الا ال vitesse en point B. Donc نترجمو هاد العلاقه. Donc هنا قلنا تخرج واحد الناقص، donc هي moins VA، هي moins VA plus VB اللي كتساوي لنا zéro. Donc الا نشرنا هاد العلاقه هادي تولي لنا هي AB moins، هي moins AB VA plus AB VB، اللي يمكن لنا نترجمها بلي هي AB هي V، هي VA AB كتساوي لنا VB AB. Donc هي هنا برهنا عاوتاني بلي نقدرنا نقولوا دابا بلي le champ des vitesses هو واحد ال champ équiprojectif، يعني حقق لنا ديك العلاقه ديال l'équiprojectivité. ومن هنا نقدروا، من هنا من خرجنا هذه العلاقه هذه نقدروا نعطيو torseur ديال ال champ de vitesse اللي يمكننا نعطيو بهذه العلاقه هذه. يمكن لنا نديرو la présentation ديالو بهذه الطريقه هذه ديال V torseur en un point قلنا A و B. Donc كيساوي لنا شنو؟ كيساوي لنا هنا قلنا VA كتساوي لنا VB plus AB vectoriel R. غير هو في هاد le champ ديال vitesse هاد la résultante هادي اللي قلت لكم في الاول شنو كتولي لنا؟ كتولي لنا اوميغا، اللي هو اوميغا اللي هو vecteur de rotation. يعني هنا هاد العلاقه تولي لنا كتساوي لنا VB plus AB vectoriel oméga. الان غادي ندوزو للخاصيه الثانيه، هاد la propriété ديال l'égalité. فوقاش كنقولوا واحد جوج ديال les torseurs باللي راهم sont égaux. Mais كيكون عندنا مثلا حنا نديرو التعبير ديال ال torseur الاولاني في ال point P1، ال torseur الثاني في ال point P2. يعني الشرط باش يكونوا هادو متساويين كيتحقق ملي كيكون هاد la partie هادي ديال ال partie ديال ال réduction ديال ال torseur الاولاني كتساوي ال partie ديال ال réduction ديال ال torseur الثاني، وملي كيكون هاد le moment ديال ال torseur الاولاني كيساوي le moment ديال ال torseur الثاني. Donc هذا هو الشرط الوحيد باش يكون عندنا باش نقولوا بلي deux torseurs sont égaux. خاص تكون ال point de réduction ديال الاولاني كيساوي الثاني، وال moment ديال الاولاني كيساوي الثاني. يعني كنترجموا بهذه العلاقه هذه اللي حطيت هنا. الان غادي نشوفوا la somme، وباش نهضروا على la somme خاصنا ضروري تحقق عندنا واحد الشرط باللي هاد الجوج ديال les torseurs اللي كنهضروا عليهم يكونوا في ال même point. يعني ها حنا دابا خدينا ال torseur الاولاني T1، ها هو عندنا في ال point P1. من ناخذ هاد ال torseur الثاني اللي بغينا نديرو la somme ديالو مع الاولاني خاص يكون حتى هو في نفس النقطه في ال point P. حنا خدينا ال torseur الثاني ولكن في نفس النقطه، يعني هنا كيتحقق لنا داك الشرط باش نهضروا على la somme ديال deux torseurs. يعني حنا درنا la somme، يعني فوق la somme ديال هادو شنو هو؟ هو la résultante اللي كتساوي لينا la résultante ديال الاولانيه plus الثانيه، و le moment اللي كيساوي لنا le moment général اللي كيساوي لينا le moment ديال الاولاني plus le moment ديال الثاني. الان غادي نمشيو ندوزو الخاصيه الاخرى ديال l'invariance ديال les torseurs. المهم عندنا جوج ديال les invariances، كاين l'invariance scalaire وعندنا l'invariance vectorielle. من بعد غادي نهضروا على le comoment ديال واحد torseur و l'automoment ديال واحد le torseur.